السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله نصايبوا هاد السخانه الكهربائيه كيفاش نشوفوا المشكل فين كاين البياسه مبقاش باغي يخدم. نشوفوا ان شاء الله البياسه اللي خاسره فيه هنايا. كتحل البياسه بحال هكا، كتيتحل من هنا من التحت، كيتحل غير بواحد البطاقه تيكونوا ان شاء الله. نشوفوا المشكل فين كاين. اول حاجه كنجربوا هاد الريزيستونس، ها هي البياسه هذه هي اللي كتسخن، تسمى الريزيستونس. غنعبروها بخيط ديال الضو. هذا اللي كنمشي خيط بحال هذا هو باش نعبروا الريزيستونس واش انها خدامه ولا لا. الا كانت خاسره يعني راه ما يتصايب، يعني خصك تقلب على شي بحال هذا، شي غليف بحال هذا. الا كانت خدامه يعني راه المشكل ساهل، تيبقى المشكل يا اما في الساروت يا اما في البياسه هذه يا اما في العلاقه. نشدو خيط بحال هذا ديال الطون، كنمشيو في الطون بحال ها، كتجي بحال هكا وتجرب تحط هنا وتجرب هذا كما كتعطيوش عليه، يعني ان ريزيستونس البوله قرب لورا، قرب لورا، قرب مزيان. كما كتشوفوا البوله شعلات، قرب ليا هنا الطون ريزيستونس هكا. شوفوا والله الشا يعني كتبرك ان باش يعطيك هذاك الفلام يعني ان الريزيستونس تامه. يعني يبقى المشكل عندنا يكون غير هاد البياسه هادي تحك شويه بحال ها شوفوا هادي كتحرك شويه. لا نجربوا دابا ان شاء الله. نحطوا هادي هنا ونشوف نديرها كما كتشوفوا. ندير الضو هنايا، دير كما كتشوفوا هي خدامه. يعني كان المشكل غير في كما كتشوفوا الخوت ها هو خدام. يعني كان المشكل غير في ان استضاف شويه لهذيك البياسه فقط. يعني ساهله، اي واحد ممكن يحك هادو يخدم. المهم دابا نجمعوه ونعاودو نجربوه. كما كتشوفوا ها كيفاش يتجمع هكا بحال هكا. ها نتوما فقط ساهل. يعني اي واحد دارو ما يحتاج لا معلم لا والو. هاد اللسان خصو يدخل في الثاني. كتكون شويه ديال مزيره ولكن دابا باش تدخل. هانتوما الاخوان نجربو دابا. شوفوا معايا غنوضو شاعل. نديرو الماء نشوفو كما تشوفوا الاخوان. هذا الماء ها هو شاعل دابا مزيان خدام. لا نبقاو تعذبوا، ساهل فقط كول هاد البياسه غيخدم ان شاء الله. بعد ما كيكون شي مشاكل اخرى نديرو شي فيديو اخرين. نشوف كيفاش كيسخن مزيان. المهم ما تنساوش الاشتراك في القناه، جيم وبارطاج باش تبقاو كل مره نلوحو